السلام عليكم خويا بسيلا، الاخ حسن، مرحبا بكم عندي في القناة ديالك. اخويا بسيلا، كي داير اخويا؟ بخير؟ الله يطول لك العمر والله يسهل مرتاح. عليك خويا حسن. تحية لك وتحية للجمهور الكريم ديالك اخويا بسيلا. المغرب كله انا ومرحبا بك. وداخل الوطن. مرحبا بك اخويا في مدينة المحمديه. المدينة المحبوبه، مدينة الزهور. مدينة الزهور، الله يحفظك. سي بسيلا، اشرح للمشاهدين ديالك شنو هو طاري لك اخويا في القناة ديالك. انا خوتي راه عرفتوني، ضربوا لي القناة الاولى والقناة الثانية وهاد القناة اللي ضربت فيها 114 الف abonnés حتى هي ضربوها لي. ماشي الضربات، وقع فيها واحد المشكل، غنشرحوا للمشاهد. مشكلة انايا صافي ما تفاهمتش معاه، قلت لي عطيني القناة تاعي، عطاني القناة تاعي. هو عطاني بلا ads مضروب لها ماشي هي اللي مشكل. ما عطانيش. المهم دابا حتى القناة واخا كتلوح فيها ما كتستافد منها والو. تنلوح فيها الفيديوهات وما تنستافد منها والو. 5 شهور وانا تنلوح فيها الفيديوهات ما تنستافدش، ما تنتخلصش. قلت شنو غندير؟ غندير مشاركة مع حسن الشوا بالسلاح والشوا. مرحبا. غادي ندير واحد القناه، تنتمنى من المغاربة كلهم يعاونوني، واللي تيبغي بالسلاح واي مراة ولا راجل. وتحية للناس المغرب كله، خارج الوطن وداخل الوطن، تنقول لهم تلاحوا تلاحوا عند خوكم بالسلاح. تنقول لكم الله يرحم الوالدين والله يطول لكم العمر، واللي عنده شي مو ولا باه مريض الله يشافيه ويطول ليه العمر، واللي ميت الله يرحمه ويوسع عليه القبر، واللي مشدود الله يطلق السراح. تنقول لكم خوكم بالسلاح تلاحوا عندو، راه القناة تاعي يلا غادي تحل. الاسم ديالها؟ بالسلاح الشوا. والشوا. غنخلي لكم ال lien ديالها في هذا القناة هذا، والاسم ديالها غنطلعو دابا انتم باش غتشوفوه. سي حسن، غادي abonner. شي كلمة للمشاهدين ديال بسيلا. اخوان، السلام عليكم. اول حاجة كنشكر المتتبعين ديال بسيلا. بسيلا والمتتبعين ديال حسن الشوا تا هما. كنتمنى من المشاهدين ديالنا يتعاونوا معنا و يتابوناو. يتابوناو على اساس حيت غنبداو هاد القناه، ثاني غنبداوها من جديد، غتكون واحد المشاركة ما بيني وبين بسيلا، خويا بسيلا، يعني حسن الشوا وبسيلا. غادي يكون فيها تحديات، وهاد التحديات هادو غادي نعرفوا بهم الناس، المشاهدين ديالنا، راه كاينين ناس غير ناس اللي كيتحداو. المهم خليو شي لا، خليو لا. مفاجاة لهم ان شاء الله باذن الله. حنا ما غنهضروش، خليها واحد اللي كنطلب من المشاهدين ديال بسيلا انكم دوزوا هذه القناة الجديدة اللي غنحط ال lien ديالها وغنحط الاسم ديالها. شاركوا، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وان شاء الله ما يكون على الخير. واحسن شراكة غتكون ما بين بسيلا وحسن الشوا. نتمنىكم تكونوا بخير على خير، الله يحفظكم، الله يطول عمركم، وما تبخلوش على بسيلا، تعاونوا معاه. هجموا عليا. هجموا على راه بسيلا. خوتي راه 5 شهور وانا تنلوح الفيديوهات في هذيك القناة اللي محبوسة ليا وما تنستافدش. قلت ارى ندير قناة جديدة مع مشاركة مع الشوا، حسن الشوا وبالسلاح وخويا حسن الجعبر اللي تي كاميرامان ديالنا وال manager. مرحبا مرحبا، لي الشرف اخويا بسيلا، والله لي الشرف. انايا تنتمنى من الشعب المغربي، اي بلاد في المغرب، خارج الوطن، واللي تيبغي بالسيلا. وشحال من مرة تكون غادي في الزنقة وتيقولوا لي غبرت يا بالسيلا، علاش ما بقيتيش تلوح؟ وانا كان عندي مشاكل اخوتي. كاينش ما مشاكل اخوتي، كان هذا اللي الاخراني دار لي 2 مليون و24 الف ريال، وربي ولا يخلص، ربي لا يخلص. هذاك الشيء انا اللي ما غاديش ما غنتفارقش معاه حتى قدام الله وناخذ حقي. وتنتمنى هاد ال abonné اللي واقفة ليا، تتمنى اي واحد دير شي abonné يحيدها ويتلاح لي القناة الجديده. الله يرحم الوالدين ويساعدوني، الله يطول لكم العمر، والله يرحم لكم والديكم، واللي عنده شي دري صغير ولا كبير الله ينجحو، والله يسهل عليكم خوتي. السلام عليكم. dédicace، شي dédicace.